لأجل عبد الله كتبنا القصيد مباركين، هذا عبد الله وريد الفخر طلق اليمين، وفي المدات سمح السجايا والخصال، وفي المدات سمح السجايا والخصال. 400. باسمك الله ابتدي وانت يا ربي معين، من توكل بك فلا خاب يا رب الجلال، والقوافي صغتها فيها للقدر الثمين، يا مهنا شلها وافتح بعد الجزال. باسمك الله ابتدي وانت يا ربي معين، من توكل بك فلا خاب يا رب الجلال، والقوافي صغتها فيها للقدر الثمين، يا مهنا شلها وافتح بعد الجزال. لجل عبد الله كتبنا القصيد مباركين، كل المناسبات والأفراح، كل ما هو حصري بعالم الشيلات والزفات. سمح السجايا والخصال، وفي المدات سمح السجايا والخصال. هذا عبد الله الجليل الشامخين، أشهد أنه من أهل الطيب وزحول الرجال، المكارم عادته والوفا في كل حال، هامته متعلية فوق هامة الجبال، والعمامة للكرم والرجال الغانمين، هم كبار الشان واهل الفخر ما استوديو أجمل زفات لتنفيذ أرقى الشيلات والزفات والقصائد الشعرية لكل المناسبات والأفراح. يا عسى التوفيق باله على طول السنين، لأنها اللي طاب ذكره وهو قرم العيال. يا عسى التوفيق باله على طول السنين، لأنها اللي طاب ذكره وهو قرم العيال، لأنها اللي طاب ذكره وهو قرم العيال. باسمك الله ابتدي وانت يا ربي معين، من توكل بك فلا خاب يا رب الجلال، والقوافي صغتها فيها للقدر الثمين، يا مهنا شلها وافتح بعد الجزال. باسمك الله ابتدي وانت يا ربي معين، من توكل بك فلا خاب يا رب الجلال، والقوافي صغتها فيها للقدر الثمين، يا مهنا شلها وافتح بعد كل ما هو حصري بعالم الشيلات والزفات. متخصصون في سحب الموسيقى. للطلب التواصل على 00 966 530 400 459. استوديو أجمل زفات لتنفيذ أرقى الشيلات والزفات والقصائد الشعرية. المكارم عادته والوفا في كل حال، والله انه يرتقي للمواقف الثقال، والله انه يرتقي للمواقف لكل المناسبات والأفراح، كل ما هو حصري بعالم الشيلات والزفات. متخصصون في سحب الموسيقى. للطلب التواصل على 00 966 530 400 459. والثناء والحمد لك يا إله العالمين، يا عسى التوفيق باله على طول السنين، لأنها اللي طاب ذكره وهو قرم العيال. يا عسى التوفيق باله على طول السنين، لأنها اللي طاب ذكره وهو قرم العيال، لأنها اللي طاب ذكره وهو قرم العيال.